بذنوبك بسهلك بحبك حبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بذنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني حبك يا لبنان يا وطني حبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بجنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني حبك يا لبنان يا عندك بدي ابقى وغيب الغياب اتعذب واشقى ويا محلى العذاب عندك بدي ابقى وغيب الغياب اتعذب واشقى ويا محلى العذاب واذا انت بتتركني يا اغلى الاحباب الدنيا بترجع كذبي وتاج الارض تراب بحبك بفقرك بحبك وبيعزك بحبك أنا قلبي عقيدي لإنساني قلبك والسهرة عبابك أغلى من سني وبحبك يا لبنان يا وطني بحبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بذنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني حبك يا لبنان يا وطني سألوني شو صاير ببلد العيد مزروع سألوني شو صاير ببلد العيد مزروعة الداير نار وبواريد قلتلن بلدنا عم يخلق جديد لبنان الكرامي والشعب العريق قلتلن بلدنا عم يخلق جديد لبنان الكرامي والشعب العنيد كيف ما كنت بحبك بجنونك بحبك وكيف ما كنت بحبك بجنونك بحبك وإذا نحن تفرقنا بيجمعنا حبك وحبي من ترابك بكنوز الدنيا وبحبك يا لبنان يا وطني بحبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بجنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني بتسأل شو بني وشو اللي ما بني بحبك يا لبنان يا خينا وشعرنا وحبيب قلبنا لطيف دوام التوفيق والله يكون معك بمسيرتك الحلوة تحية لكل الموجودين معنا هون بهدوا صوبي ما أنا عارف قلبي فكر وجاه
شو صار
له لخينا وشعرنا وحبيب قلبنا لطيف، دوام التوفيق والله يكون معك بمسيرتك الحلوة. تحية لكل الموجودين معنا هون، ترجي حبيبي لكل الموجودين، أهلا وسهلا فيك.
اهلا وسهلا مره ثانيه، اهلا وسهلا بالجميع. بعد ما سمعناكم الطرب اللبناني هلا بلشت الحفله عن جد. بدنا نسمعكم هلا موسوعه عن الوطن حملها بقلبه على بلاد الاغتراب. دكتورنا اللي هو فعلا موسوعه حمى الوطن بكامله بقلبه على الله هيدي. دكتورنا امير الشديد اهلا وسهلا فيك. ايها السيدات والساده، باسم عصبة الزجل اللبناني في أستراليا وباسم الشاعر اللطيف الخايل وبالأصالة عن نفسي، أرحب بكم جميعا هذه الليلة حيث نحتفل بعرس الزجل في سيدني، ألا وهو إطلاق ديوان رئيس عصبة الزجل اللبناني في أستراليا الشاعر الموهوب لطيف الخايل. ابن الشاعر الراحل القدير والنسر الكبير مخايل إبراهيم أبو حاتم، فهذا الشبل من ذاك الأسد. لطيف مخايل شاعر موهوب يرسم بالكلمات وبدقة متناهية لوحة جميلة في قصائده الشعرية تعبر عن الفكر والجمال وسعة الخيال وقوة التعبير بالقول والتبرير. يمتلك قوة التعبير عن أحاسيسه وأفكاره بأسلوب خاص يميزه عن غيره، وينقل الصور الشعرية بصدق مشاعره وموهبته النادرة، فينتج بشعره لوحة جميلة تتحقق فيها القوافي الصعبة والقيم الجمالية. يمتلك الإحساس المرهف والخيال الخصب المحلق، يغوص في أعماقه في خياله فيأتي بالإبداع المبتكر والبصمات الشعرية الخلاقة. ديوان غربة وطن هو حصاد السنين والإبداع الدفين، وهو أجمل ما قيل عن الغربة في الغربة. يمتاز الشاعر لطيف مخايل بالإتيان باللا متوقع في صنع الدهشة والروعة والسحر. يمتلك روح الإبداع وروعة الوصف وجمال الكلمة وحسن الاختيار. إن الكلام الموزون لحنا لغة لا يتقنها إلا قلة قليلة، حباه الله بهذه الموهبة الفتى. يترجمها شاعرنا لكل الأحاسيس فيقدم لنا باقة عن أجمل ما قيل في الشعر. يصوغ لطيف شعر الأحلام لأنه حالم، ويتقن القوافي لأنه عالم، ولطيف المعشر لأنه مسالم. إنه شاعر عبقري خلاق يحلق بتعابيره ما فوق الآفاق، ويعجز عن وصفه ابن الشدياق. قال عنه الأديب الدكتور مخايل مسعود: كم من وطن اغترب فيه أبناؤه فاضطروا إلى الاغتراب عنه. قال عنه الأديب الدكتور عاطف عطية: ظهر لطيف جريئا في تدوين قصائده لأن ذلك ما يضعه على محك الشعر بمقياس الموهبة والعفوية والبساطة السهلة الممتنعة في إيصال صورته الشعرية إلى القارئ. أشاد بشعره وموهبته الخلاقة كل من الشاعر الكبير موسى زغيب والشاعر الخالد حنا موسى الذي تبارى معه في عدة حفلات، ونقيب الزجل الراحل الشاعر جورج أبو أنطون، والدكتور الشاعر الياس خليل، والشاعر المخضرم جورج منصور. Distinguished guests, ladies and gentlemen,
On behalf of the poet Latif Mikhail, I extend to you all a warm and hearty welcome to the launching of his first book. On behalf of the poet, I thank the sponsors who generously supported the launching of his book, namely Mr. Charlie Ibrahim of A-Tech Australia, Mr. George Michael of GM Cabs, Mr. George Hussain of Hussain Group, and George Tony Marta of CBD Rubbish Removal. The poet Latif Mikhail was brought up in a loving and exceptional home where poetry was the daily language through the skills of Latif's father, Mikhail Ibrahim Abu Hatim, who was the prominent and famous Zajal poet of his time. Latif has a remarkable and gifted talent for Zajal poetry. His artistic accomplishments are revealed in his book. Latif has challenged poets on stage and proved his outstanding ability at a very early age. So it is difficult to describe and list his unique poetic qualities in a few words. It suffices to say that he is creative, artistic, rhythmic, and possesses the highly praised skill of impacting his ideas in few words. His poetry will continue to inspire poets, and his words live on to influence generation after generation to maintain the love of Zajal. Tonight is a special event where a number of skilled poets will enrich us with their poetry. I hope you'll have an enjoyable and memorable evening. مأدرت رش الورد والمنتور بليل الطرب يا صاحب اعذرني جايب على جنبي جورج منصور حتى بليل الشعر ينصرني. الشاعر جورج منصور. يا فدياء الجفن كفاء وسامع صوتي بغني عرف عني يا فدياء انت اللي بتعرف عني. لا ما نحن رفقة يعني. خلوا ليالي الشعر يبتسموا في بيننا وبينات قربي وشاعر حفر شعره وحفر رسمه على الشمس هل إليه مأتربي غربة وطن عالتسمي ينعصمه لكن ما عدته واجز بدربي بدنا الكتاب يعيش باسمه وبدنا الوطن يرجع من الغربة. حق للعزيمة والشعر اسمين بيكفي إذا كانوا مواضيعك وعالراس هالاسمين فوق العين هودي اللي خلوا القافية تطيعك وانت وعن توقع لمحت التين صار الألم يرقص بصبيعك كان لازم الكتاب توقع عين كان لازم الكتاب توقع عين توقيع بوحاتن وتوقيعك. عرفناك جاي يا لطيف منين من جو صافي من أرض خصبة بيك إلو عالشعر رزم الدين
نصغي بأرضه معانا النصغي ونتمتلو الفضب بالإيدين تهبت عيون الشعر عصري من التهاني لك على الميلين بهنيك بكتابك وبالعصر يا لطيف بهيك أمسية جاي تغني ورافع جبيني شو بحب شعري يدوب هنية ما بين أصحابي ومحبيني الشاعر خيال بدون شعبية الشاعر خيال بدون شعبية وشعبيتي لمراف أسنيني بيك العاطش هاته فيي وتصير شاعر قد نص الكون هيدي الشهادة اللي بتكفيني لأنك بحياتي مشاهد فيي وخلص غربة وطن خلى الدنيا تحتار ونحن بوطن بنضل عباله مشوار غربتنا لهيب ونار وحتى الزمن عكتافنا تقالوا عالناس مش رح تختفي الأسرار بتشوفهم صوب الوفا مالوا وانت عليك الدفة والأنصار الشاعر بيحصد مثل ما وزارع وان ما زرع ليلوم دار حاله مبروك يا يا شاعر فيك بنكبر كلماتك مسك وعنبر يا منصور عملت الصح المنبر ما بيحمل منبر شاعر مرهف الإحساس وصحفي معروف وناقد بناء ومؤلف غزير العطاء صاحب مشروع أفكار اغترابية مارس الإعلام بصدق وأمانة واحترف الصحافة لمدة طويلة نقل خلالها الخبر الصحيح والقول الفصيح فكان لكلمة الحق راية ولكرامة المهنة آية وللمصداقية حماية ولبلاغة اللغة وقاية أيها السيدات والسادة أقدم لكم الأديب والكاتب والناقد والشاعر والصحفي الدكتور جميل دويي تحية لكل الحاضرين وألف شكر دكتور إنيس شدي أعطيتني أكثر مما بستحق هذا من فضلك ومن كرمك وعطائك الجميل الرب يعطيك من كل نعمة ويحفظك بكل خير مبروك للشاعر الصديق لطيف مخيل ديوانه الجديد غربة وطن وإلى مزيد إن شاء الله الشاعر صديق الليل ورفوف الغمام بجرة نبوغه معتى انبيد الكلام الشاعر النبي بيكتب بريش مذهبي حروف الأرق كتير من ريش النعام وعصبة زجل عالفوق ودت مركبي وبعصرها بيحل عالأرض السلام نحنا ولطيف وكل صحبي طيبي نطوي حديد العتم ومنمحي الظلام والشعر منه بس جمل مركبي ولنه مدينة صيرفي وبيع الحمام والكون من إبداع رب الموهبي ومن شان تتعلق كواكب بالسماء عالليل طرطش نور من نور الإلام الغيمي قصيدي بإيدك عصرها وبين الحبر والنار شرشرها
وحلق بعد مطرح مطار الباز وجوانحك على الكون دورها غربة وطن من جيرة الإعجاز وحروف عم تلمع أساورها وأفكارك الأوسع من البرواز مشيت عرايس عدفاترها ونحنا العطينا الخبز للخباز عرفنا المعاني مين ساحرها ولا يوم كنا بلا وعي ننحاز للفرسان فوق الخيل اللي بشرطة البرق بحوافرها. ونحن العطينا الخبز للخباز عرفنا المعاني مين ساحرها ولا يوم كنا بلا وعي ننحاز للفرسان فوق الخيل بشرطة البرق بحوافرها. من إزاز مكسور ابتسامتنا وغربة وجع هالقد غربتنا والزيح يلي عرم المجروح خيط انقطع من جرح لهفتنا والبحر صوب العاصفة مفتوح وبالكاد عم تهدى سفينتنا وشاعر غريب من البكي مبحوح ببلاد ما بتشبه حقيقتنا يا ريت فينا بقلب نسمة نروح تنغمر شبابيك ضيعتنا ومن بعد ما ضاعت حمامة نوح بحقل العزيمة نحوش عنائيد ونكتب شعر بدموع وردتنا. شكرا. أول شاعر عن جد ثبت بالشعر وجوده ولما على المسرح يحتد عنتر بوزيد وزبيان رح بيصيروا من جنوده الشاعر جان كرم. شكرا دكتور البروفيسور الغالي بصيكم بالخير جميعا. بالجسم نحن بعاد عنك يا وطن لكنما بقلوبنا حبك قطن غربة وطن ديوان أشعاره لطيف بديار غربي هدية أهل الفطن كانت إلك جولات مع حنا موسى أبو الطربوش من عنا وقصدت تتوصل على أعلى عروش حتى بملوك الشعر تتكنى بردي معه تغرى بردي تفوش بيقول هو يروح واستنى طربوش أصدق والمجال تحوش ومسرح زجلنا صار يعلى فيك يا ابن شاعر والفكر بنا في غربتك شعرك جواهر يا لطيف غربة وطن معروف والمغزى لطيف وبحضور أغلى الناس عم بتوقعوا والأرزنا محبي على محبي الضيف وبغربتك لبنان قصدك ترفعوا بالرغم إنه مركز عالي وشريف والناس من حقل العزيمة سمعوا صوت المحبة من قلب طاهر عفيف وأحبابنا حواليك هون تجمعوا تيسمعوا الأفكار من ذوق الرهيف عالبيت بدهم بعد ساعة يرجعوا غربة وطن بكتاب معهم حاملين وكنوز فيها الموهبة ومعنى الطريف مية هلا بديوان شعرك بو نعيم يا صاحب القلب الوفي وعقل السليم من عصير وابلك أول رصيد بتزودوا مشعور قلبك والصميم وهالأمسية رح نعتبرها يوم عيد نور كواكب جوها جمع الكريم إن شاء الله معك
نبوغك يا لطيف بركة أبو حاتم عليك من النعيم. تأروي نفسي وروحي بأشعار وإلا سوحي، ما في شاعر وزنه كبير بقيمة حنا الشلوحي. يسعد مساء جمهورنا الشرف، يسعد مساء جمهورنا الشرف، وعنه حضوره بهالمساء عرف. صاحب وفا وبيقدر المعروف بحكمة ووعي معتاد يتصرف. يسعد مسا جمهورنا الشرف وعنه حضوره بهالمسا عرف. صاحب وفا وبيقدر المعروف بحكمه ووعي صفي بحكمه ووعي معتاد يتصرف. ولطيف شاعر باللطف موصوف، وعمنبر وعالغير ما تطرف. لطيف شاعر باللطف موصوف، وعمنبر وعالغير ما تطرف. وحاله عغيره ما اعتاد يشوف، واخلاق لا انبل ولا اشرف. وعمنبره شاعر بخش كفوف، واشعار لا احلى ولا اظرف. واخر عباره بخمس ست حروف، غربة وطن يتصفح ويقرا البد، على لطيف يتعرف. غنامي الطير، غنامي الطير عغصون الرطيبي، هنجي وفي لها لذي وطيبي. إلو نوهبت عليها ما تدرب، لا هي مستحيل ولا عجيبة. ولطيف البلبل الغرد وأطرب بنغماته الصبايا والشبيبة. لمع لمع بالجالية وكتير قرب من الناس الفهيمة والأديبة. العصبي جدد وطور وحورب، وشاعر زينته الروح النجيبة. وطن بالشعر، وطن بالشعر عن أرضه تغرب، وبهالديرة باسم لبنان غنى تا ما تضل أرضتنا غريبة. بيت وببيت شاعر عبقري رابي، مخايل مخايل الاسم مكرب ومكرم ومحبوب. وبحساب أهل الشعر وحسابي شاعر بدرجي أولي محسوب. وكان أطيب من الخمر بالخابي. شعره ومثل قلبه حلو وطيوب، وراح وترك أشبال بالغابة. كان أطيب من الخمر بالخابة. شعره ومثل قلبه حلو وطيوب، وراح وترك أشبال بالغابة. نبيل طب القصر عم بيو، ولطيف كاسو طيب ومشروب. وأبو نعيم بشكر من صميمي، أبو نعيم بشكر من صميمي، جمعنا بناس إلها كبر قيمي. أبو نعيم بشكر من صميمي، جمعنا بناس إلها كبر قيمي. وجوه منورة منعتز فيها، وعريقة الأصل بتضحي وكريمي. وبعزة نفسها
الله غنيها ومكتملي بنواياها السليمة. الورد عطره الزكي منه هديها بهالسهرة لهالوجوه البسيمة. ولطيف لطيف مخايل حقوقه فيها وكرم كل من لبى العزيمة. لطيف مخايل حقوقه فيها وكرم كل من لبى العزيمة. وأنا من جهدي من مناصريها وراسي برفعه بكل شخص منكم خصوصي من أهل حقل العزيمة. Thank you. شعره مثل شلال عم يدفق جلال، والنقد صادق والحقيقة مبينة، عنده الأوافي بالشعر لوحة جمال، والأوافي بالنبوء مزينة. قدموا لكم الشاعر مروم طراد. مساء الخير للجميع. أنا من شردة الفكر وإيده انتشت بعض الكلام اللي بريده، لأنه قلب البلاغة ما استقرب قدر يفصل عن الماضي جديده. مثل راعي القطيع اللي معرب قطيعه تالحبايب يستفيدوا، مصل بسطيلة المعاز مشرب لغش ولا خفق تتراب نيدو. انت عن موطنك مانك مغرب يا شاعر دفئة الحب بوعيده، ومن الحقل العظيم بقيت أقرب لأنك للبعد كاسر جليده. وقدر ما بيقلق الجندي المدرب طيسقي تراب أرضه من وريده. قلقت عالشعر والقافل مخرب على والد على تنقنق وحيده. سعيد العقل بالبلدان مضرب مثل والأرز معتز بسعيده. ورشيد نخلي رحل عنا وسرب وعكز عالسما بعظمة نشيده. وما في فلاح بالفطرة محورب غرمت لولا الواد بنهيده. وليش شعر الزجل عاكل مسرب شرقت والحجل دق القصيده. أنا بسأل لطيف الما تهرب من جواب الغني البيدر حصيده. شو قيمة خزنة اللي ما تجرب وقسى الأيام شطرت من رصيده. وعن غربة وطن شفته مورب ولف اليابسي وما ضل شامخ ورافع راية بلاده بإيده. شكرا لك. رئيس أوافي وشاعر المنبر، وبكل حفلة في إله محضر، تحدى كبار الشعر بالحفلات مثل ما تحدى الشعر عنتر. قدم لكم الشاعر مارون داير. مارون واحد مخلص كيف بدنا عليه.
في خبري زارني شاعر لطيف وقال لي عشنا أنا ومارون أيام الهنا وطلتوا بتزيح عن قلبي الدنا نائب رئيس الشعر بيزور الرئيس لكن بعكس الأمر عم زوره أنا أنا بقوله لتقول هالدرب المعارف غيرها بزيارتك خالفت وجهة سيرها ما في فرق بين الرئيس ونايبه لما الزيارة يكون واضح خيرها شعري دفعني بعاطفة شديدة وقال لي عن الديوان شو قلك أبواب شعرك كلها جديدة وما عرفت أي باب دقلك شعرك سألته بألف تغريدي وما جيت حتى كنوز أصغلك أولى دروب مجدك شقها بإيدي ما المجد مية درب شقلك ما جيت حتى كنوز أصغلك أولى دروب مجدك شقها بإيدي ما المجد مية درب شقلك إن بيدي عصرت بكاس تمهيدي حتى تهاني الناس إن إلك إن شاء الله عزوءك يطلع عن بيدي إن كملوا خفيف عليك مفعول وعيار الخفيف بعود تقلك جمعت من عمرك ثقة وخبرة بكتاب شعر انخط عذوقك مع كل كلمة شعر في عبرة فيها معبر عن مدى شوقك عيونك العطيت للبشر عبرة لبست فرحها اليوم من توقك وحنجرة شعرك علت النبرة تتنال خيرات السماء والأرض وتنزل بركة الرب من فوق إن شاء الله يا خي كتابك المطبوع يحظى بناس تقدر فنونه بحب القراية يكون إلها ولوع تقرب تروي كل مضمونه وكل ما الفكر للتغذية بجوع خبز العلم بحق يظنونه بإحساس حاوي دفئة الينبوع بشاعر مسيهر على الوفا عيونه بهنيك عالشعر الحلو الموضوع بكتابك المنصان بحصونه وحتى بزجلنا يكمل مشروع مطلوب معنا تشاركوا يا ناس ومطلوب دعم شعرنا تكونوا وبعرف لطيف كتير حساس ورهيف ظهر شعوره للخليقة وما بطن هو وخيو عائرس بيو نظيف زادوا كنوز العبقرية والفطن اتغرب الموطن من حكم فاشل مخيف ولو ما غراب الشر بالموطن قطن ما كان عن غربي اجا الشاعر لطيف ولكان ألف للوطن غربة وطن بعرف لطيف كتير حساس ورهيف ظهر شعوره للخليقة وما بطن هو وخيو عائرس بيو نظيف زادوا كنوز العبقرية والفطن اتغرب الموطن من حكم ظالم مخيف ولو ما غراب
الشر بالموطن أطن ما كان عن غربي إجا الشاعر لطيف ولا كان ألف للوطن غربة وطن. مبروك. كلمة الشاعر روبير خوري صاحب مجلة صوت الشاعر تلقيها الشاعرة سعدة جرمانوس. مساء الخير صديقي الشاعر لطيف مخايل رئيس عصبة الزجر اللبناني في أستراليا، تحية لك وللحضور الكرام. كان فرحي أكبر لو كنت موجودا بينكم يا صديقي. أرسل لك هذه الأبيات مع تهنئتي بصدور ديوانك غربة وطن. من لبنان من أرض المحبة باعت لك تهنئة من كل قلبي عإصدارك كتاب بحجم أكبر من غربة وطن. ما أنت شاعر من لبنان من أرض المحبة. من كم سنة اللي كنت بلبنان عرفت إنك للوفا عنوان وحامل بقلبك غربة الأوطان وحامل بجهدك أسوة الغربة. غربة وطن يا دمعة المشتاق يا حضن أمي ويا رضا بي. غربة وطن صرخة ألم وفراق وأحلام من عهد الطفولية. اليوم جاي يقول عنك شعر وابعت قصيدة تليق بظروفك. بتخيلك بحار فوق البحر بتعارك الموج بأسى كفوفك. من هيك حابب قول رأيي فيك وبفخر خبر كيف أنا بشوفك. لطيف سافر على الغرب وحمل لبنان بقلبه وعلى لسانه يبشر بحب الخير والإنسان المفقود عنوانه. ومرات كان يسابق النسيان تيعود على أطلال لبنانه. ومرات كان يحرك الوجدان بقلوب كل الهاجر ولبنان تيرجعوا عبلاد الديسين وقت اللي كان في ناس مهووسين يفتحوا البيع الوطن دكان. جمعت الورد والنار والأسرار بكتاب لبسته شعر حلي بشعر الغزل والنقد والأخبار بالاجتماع بجوهر العلي. عشت القصيدة بفرحة المشوار بالواقعية بفكر متجلي. عرفت بأحاسيسك درب تختار وصبح الشعر لليوم بيقلي يا هيك أحلام وشعر من نار يا نار من درب الشعر ولي. وآخر كلامي بحفلة كتابك بحي الحضور لهن حبابك وبقلهم الله يوفقكم بغربتكم والله يساعدنا لأنه صار نص الوطن موجود بالغربي ونص اللي باقي بعيشته محتار. روبير خوري ناشر مجلة صوت الشاعر. شكرا. كلمة حقل العزيمة يلقيها المحامي الأديب البير الشامي. مؤلم أن يكون الوطن في غربة. السادة الحضور ويا أيها الحفل الكريم، أي عرس نعيشه اليوم وأي افتخار، أي فرح يجمعنا في هذا المحفل وأي انتصار. اليوم أبناؤنا من مشارق الأرض إلى مغاربها يشاطرونكم البهجة بمولودكم الجديد. اليوم دحرت الغربة وطل نهار سعيد. اليوم الراحل الكبير أبو حاتم
يظلل هذا الجمع بروحه الطاهرة بكل إجلال وهيبة ووقار. يا أحبة المولود لنا، فلنزفه بالطيب والرياحين وأوراق الغار. يا أيها الشاعر الحبيب، نحن أهلك وناسك، أبناء بلدة حقل العزيمة من ضنية الشمال، في الوطن وكل الانتشار نفتخر بك ابنا أمينا على الزجل اللبناني، مرودا حروف الشعر ورافعا أعتابه وصاقلا بحوره بكل احترافية وبراعة وإتقان. يا ابن العزم والعزيمة، أنت تاج على رؤوسنا ووسام على صدورنا ونور ساطع في سماء لبناننا. أيها الحبيب ويا رئيس عصبة الزجل اللبناني، الغربة أخرجت من معجنك شعرا زاد على الشهد طيبا وعلى الزجل رونقا وعلى القوافي إبداعا، فصارت المعاني تنساب من لججك كالذهب المصفى وتتمايل بين أروقة أوتارك وتترصع بطلاقتك فتزداد بريقا ولمعانا لتسكبها على السامعين طربا نديا أخاذا. أيها الألمعي، إذ لقبت بألقاب جمة، إلا أننا ومن محبتنا لك ولشعرك شئنا أن نمنحك هذا طبعا إذا سمحت لقبا جديدا وهو الشاعر الذكي، وذلك ليس منة بل حقا، ذلك أنك شرفت الشعر والزجل بتماسك جملك وترابطها وعمقها وبلاغتها ووصفك المبدع لأية فكرة صدحت بها روحك، إضافة إلى حضورك المهيب على المنابر وإلقائك المميز بحيث لا يمكن للسامع إلا أن ينشد ويترنح ويصفق ويعيش معك أجمل وأرقى اللحظات وتختطفه بذكائك وفرادتك بالكلية إلى مكان مختلف. أوليس هذا هو المطلوب من كل شاعر رزين ورصين؟ اليوم نحن معجبيك مع كل حبة تراب من قريتنا ومن لبناننا، وأمام هذا الحفل الكريم جئنا نهنئكم ونصافحكم ونعانقكم متمنين لكم إطلاقة ميمونة لديوانكم غربة وطن، راجين للغربة أن تزاح إلى الأبد عن صدر الوطن، عله في الطالع من الأيام يشرق فجر جديد. كل التوفيق كل الاحترام للحضور الكريم وللشاعر الكبير لطيف مخايل مخايل. عشتم وعاش لبنان. شكرا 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 المحامي اللامع الأستاذ صديق العمر الباري الشامي. زقفي تاني لأمي. أقدم لكم الآن الكاتب والصحفي والشاعر موريس عبيد. عمر الشريف المعروف بعمر الشريف نصيب المفير بأحلى أمسية مع شاعر لطيف مخايل، مع غربة وطن أو الوطن بالغربة، كله اغتراب باغتراب،
كل شيء صار غريب حتى نحن صرنا غراب عن حالنا. أنا يمكن رح أكسر القاعدة شوي، ما أحكي كتير إطراء بشاعري الكريم وحبيب قلبي لطيف، بدي أقول شيء لبلدي لبنان. بدي أقول ضبي تياب السفر تنفل على لبنان ونرحل ونترك بلاد الغرب لاصحابه، هونيك محل الفقر والجوع والحرمان، هونيك محل الوطن نشهد على بوابه. نحنا أهرنا الزمن والعمر صار بردان، نحنا كوينا النوى وهمومنا شابوا، ويمكن معنا بقى تحت الشمس عنوان إلا جبل عشعش النسر طج تركابه. الإنسان من دون وطن شو بيملك الإنسان إلا شوية مدى بينه وبين تيابه، إلا ببيته الأصيل ما في حدا سلطان. ضبي تياب السفر حالف أنا من زمان، ساعة ما بوصل عسما لبنان من الجو بدي بوز ترابه. بكمل لابني وبقله يا ابني أنا تضل تحياني، لازم تعيش العمر إنساني وتتعيش فيي من بعد ما غيب، ما كنت أرزي كون سنداني. يا ابني أنا لو شفتني عن شيب قول الهجر بالشيب تلاني، وصيك لولا شفت فرخ الديب عينه بدمع الهجر ملياني، شوف عينه ولا تشوف النيب، وعالبيت جيبه ينام مع الولاد ان كان عصره ديب لبناني. شكرا وتهنينا لخيي لطيف الخايل بالديوان الجديد. شكرا باي. صوت وشعر وأحلى وجود بالحفلات وصوت العود، موهوب وشاعر خلاق وعنده الكلمة ذوق وجود، الشاعر والفنان جورج غازي. دكتور ميل الأصيل المارد الآحد، مسناكم بمحبة وطن، بيننا وبينه صعب يكون في غربة. مبروك لللطيف، جرحك غربي غمقوا فينا سكن، الشباك فتحت ماي والنغم شجل، كل ما خطر عبالك الجرح العتيق ما تروح ضرب بعيد طلع بالبدن، الجرح الغميق بالك وجسمك غميق والصدر سر بير صعب ينعلن، يا شوقنا المجروح مشتاق الطريق بوس خيال ولاد عبوا عالزمن،
غربي عمر، ميلي لهب ميلي دنيء، جرح الفراق بيبتدي بجنة عدن، ياما مطارح بالغفى عليها بفيق، مونة حنين وحبنا عليها تمن، قديش صعبي تكبر وسطرك يضيق، وقضبان غربي خلف هالعمر انسجن، جرح الفراق بغربتك صار الصديق، بالجرح بتبلسم جرح حيث الحقيق، ما بيوجعك في غربتك إلا الوطن. بفيق كتابك سنونه عالخريف، تارك شجر حافر خياله بالحفيف، بيجنح الأحلام مع ريح الدنيا، بيعمل بزيح الغيم للرجعة رصيف. يا صاحبي ريحة كتابك ولدني، وضحكة أمومي عاجني أطيب رغيف، وأول سنين مراية العيش السني، يا ريت كان فينا عالمراية نضيف. وعاد بو حاتم على الحرف الهني، دبدبت عحروف القصيدي باللهيف، وطال العمر فسحة سنين انتشرني، بس الحرف ضلوا طفل أبيض رهيف. كتابك عروس، كتابك عروس تيابها من موطني، تركت بيت الأهل للدمعة نزيف. كتابك عروس من الحنان الموني، مصمم من شلوح الأرز فستانها، وهجة لطافي من لطف ألطف لطيف. يا موطني عيونك ما لازم يعتوي، بعدك حبر أحمر لحرف نكتبه، وكيف الزهر عطول حلمه بالندى، عرق الوله فينا قلب الطيب. دعساتنا كانوا حفايا بالودا، بعد صدى صوت ولع لتغربوا، وشهقاتنا بعد على لحن الصدى، نادي حبايب سربوا ما سربوا. يا موطني ما تقول عطشنا المدى، عطول بعدك كاس عالم نشربه، وطفل على ترابك البوسي مددا، شفافه من ترابك بغربي دهبوا، وأشواقنا بهالأرض وجهك موعدا، وبعدك كتاب البسملوا والصلبوا، أرضك على الأرض البعيد الناخدة، ما تخاف يا لبنان غربتنا وطن، لتغربوا أكتر عليك بيقربوا. شكرا لكم، مبروك سيدك. في بلبنان بنت واعدة فنانة صاعدة، وبنت من لبنان على راسي، كثير كثير عم تعمل شيء حلو على التيك توك وعلى الفيسبوك، ومشهوره كثير وفيديوهاتها عم يحضروه الالاف. بعثت لي من لبنان، بعثت لها انا من هون قصايد وصور، وهي اخرجت لي فيديو كليب من لبنان. تحيه كبيره لها سيدي داود، وتحيه للسيده جولييت داود معها بالشاركه بهالعمل الفني اللي بيجي من لبنان، وكل اللي مثلوا معها بالفيديو كليب. نحضره سوا على الشاشه اذا بتحب. غابت يا لبنان عن ارضك، وطالت المدي بينك وبيني، ما نسيت لا طولك ولا عرضك، وصورتك بقلبي قبل عيني. انطبعوا الصور يا موطني بالبال، وعاشوا معي بغربتي مدي، صورة لجدي بجانب الشلال، وعيشق في الصخرة بالمهدي،
ومن ميل تاني يطفئ الشلال ورزاز فوق الزهر بيندي وراعي غني للفجر موال والصوت بالوديان بيودي. يا موطني يا محرك الوجدان يا حلم أخضر يا جرح موجع عايش بقلبي يا أمل هربان كيف ما بفيق بغربتي وبهجع لا تلومنا عالهجر والنسيان ما أنت كنت لهالدني مرجع تغربت يا لبنان عن لبنان ارجع يا لبنان تنرجع. خدني زرعني بأرض لبنان بالبيت يلي ناطر التلي افتح الباب وبوس الحيطان واركع تحت أحلى سما عالبنان لاقونا اشتقنا وطالت غيبتنا عالبنان لاقونا اشتقنا وطالت غيبتنا ابا كل الناس سبقونا وليش بقينا بغربتنا ابا كل الناس سبقونا وليش بقينا بغربتنا يا بلاش بقينا بغربتنا يا بلاش بقينا بغربتنا لبنان بدنا نرجع مهما طالت غيبتنا وبلبنان عيني بتدمع وبتشكي من غربتنا لبنان بدنا نرجع مهما طالت غيبتنا وبلبنان عيني بتدمع وبتشكي من غربتنا يا عين خبي دمعاتك جايين بكرة وحياتك يا عين خبي دمعاتك جايين بكرة وحياتك جايين عربوك نزرع كرمتنا بمحبتنا جايين عربوك نزرع كرمتنا بمحبتنا غبنا وبالروح ما غبنا دبنا والشوق دوبنا غبنا وبالروح ما غبنا ودبنا والشوق دوبنا عن هجر بلادنا تبنا والله بيقبل توبتنا وعن هجر بلادنا تبنا والله بيقبل توبتنا رزق معرم مع أبوابه وشعره مكتر أحبابه عالجنة طعني برزق طال عليها بتيابه الشاعر طعني رزق من قبل ما أوقف بمحلي وفضي عمنبر شعر هالغلي اليوم الصبح قبل الصبح مفاق عصفور طل من الندي وقال لي قديش صار لي عالغصن مشتاق اسمع قصيدة شاعر وعلي لكن الليلي بمسرح الخلاق بيطلع عمزبح شعرنا شدياء أفضل من المطران بيصلي حتى من المطران بيصلي يا موطني لبنان وحياتك ما في أرض بتساعد عساتك وما في قصيدة حروفها بتساع لولا كتبها الحبر دمعاتك والهاجرك خلف البحر مضى مثل الشتي ساكن بغيماتك بينزل يبوس بينزل
بينزل يبوس الأرض كل مجاع وبيقول برجع بس انت رجاع صار لي عمر ما بعرفك زيتك. يا هالوطن بغربتك غني كل ما سمعت عمنبرك رني طيضل ينزل من سما الإلهام يبشر ملاك الشعر بالجني غني عجرح بينزف الأيام وكل ما نزف بيلحن العني غني عفشخة كانت القدام صارت سفر بمركب الأحلام وكل ما بحرب كل ما بحرب عم تبعدك عني. برسمة كتابك حكية الصورة بغربة وطن في ناس محرورة وفلاح غنى بالقصب موال فتح جرح شلال عالبورة ومثل كأنه كتابك المشعال يلي سكب نوره ببلورة تحدي الأوافي رقصة الخيال تتغار منها جناح بشورة. يا شاعر اللي عم تكتب المنقال كرمال نوفي لشعرك ندورة نطلع مثل ما بيطلعوا الجبال ونكرج مثل ما بيكرجوا الحجال كل ما طلع عبال منزورة. يمذهب الكلمة بما سمعنا غني بعد كالكون يسمعنا وقلن بسدني منبر الشعار بنقرة حفاف الدف جامعنا غني زجل تينهنه الأوتار معنا وقصيد وقاف شبعنا وخلي المعاني بالقصيد كتار وتنصير نحنا مثل هالزوار ناخد زجل عبيتنا معنا. ألف مبروك. شاعر حساس وموهوب بقيمة اسمه أبو حاتم بالشعر بيوفي المطلوب والحرف بإيده خاتم الشاعر نبيل بخايل. يسلم تمك يا شدياء مع حفظ الألقاب. يسلم تمك يا شدياء الشاعر لعيونك مشتاق على الكرسي مبين نطران أبو حاتم حدع شدياء من شهرين مرينا بصحابي سودة وكانت كبيرة الإصابة من شهرين مرينا بصحابي سودة وكانت كبيرة الإصابة خسرنا الأبونا الآدمي الموزون بغياب طمرة الضيعة ضبابي ولليوم بعده جونا محزون وبعد مسيطرة علينا الكآبة وقبله خسرنا جورج بو أنطون شيخ المنبر وسيد الكتاب الشاعر أبو أنطون على الحصون النقابي وحطها بأنجح نقابي وهيك بدنا يا لطيف الكون مثل بو أنطون إيجابي ألفت عصبي بموجب القانون حافظ عليها بروح جذابي وإياك تقضي عن شؤون شؤون وإياك تمشي خط ورابي إياك تقضي عن شؤون شؤون وإياك تمشي خط ورابي وبدي يا خيي عالطريق تهون نحنا بنرصد بعد ناس تقول بسدني حولوا العصبي عصابي غربة وطن
غربة وطن آيات من عربي، غربة وطن من آيات من عربي، من فقر شاعر عايش بأربي. بهنيك يا خيي على الإصدار، جنينة بلاغة وجيد التربي، لكن إلي لحظة على العنوان. بهيدا الكلام طعنتني بحربي، نحنا بدولة مكربي الإنسان، ما بعدها غربي ولا كربي، هوليك غربي موطن الحرمان، هوليك غربي بلادنا التربي، هوليك بتشوف الشعب جوعان، بنية ما بعها تشتري وربي، وشبان يا حسرة على هالشبان، عايش وحلمه يسكن بخربي، هوليك دولة رجالها زعران، هم من يا خيي يطفوا الجزان، وبتقلنا تغربت عن لبنان، لبنان نبقى عايش بربي. يا شعار الزجل، يا شعار الزجل لازم تفيقوا. غربت وطن آيات من عربي، من فكر شاعر عايش بقربي. بهنيك يا خيي على الإصدار، جنينة بلاغة وجيد التربي، لكن إلي موقف من العنوان. بهيدا الكلام طعنتني بحربي، نحنا بدولة مكرمة الإنسان، ما بعدها غربي ولا كربي، هونيك غربي بموطن الحرمان، هونيك غربي بلاد مضطربي، هونيك بتشوف الشعب جوعان، بنية ما معها تشتري وربي، وشبان يا حسرة على هالشبان، عايش وحلمه يسكن بخربي، هونيك دولة رجالها زعران، هم من يا خيي يطفوا الجزان، وبتقلنا تغربت عن لبنان، لبنان هو العايش بغربي. يا أنصار الزجل لازم تفيقوا، تعوا نوعي زجلنا من غريقه، ما بدنا الشاعر الكف وملطخ عنقل القافي عش طريقه، وما بدنا ينقل الغيل وينسخ، وما بدنا نسمع فجوره ونحيقه، بدنا من دماغه شعر يطبخ مثل ما بيطبخ الزهر برحيقه، ويلي بينقل الحرف المأرخ بشرع الدين وبشرع الكتاب بنار جهنم محل الحريقه. وأحبابنا بهالأمس يطلوا، هن الوفا والزوقة حلوا، هن اللي فتحوا للشهام بواب، إن شاء الله بسلام وخير بيضلوا. وخي اللي وقع عن جدارة تاب، من كل قلبي وخاطري بقلوا، بيك الكانوا ويحسبوا له حساب، وشعار كنا ونحكم بزنه، بيكون مثله عبقري ولو غاب بيتم شاعر عبقري محله. أتيت من القريب إلى البعيد، كأن العيد في التوقيع عيد. ديوانك يا لطيف، لطيف شعر قوافيه تغلغل في الوريد، فشعرك رونق فيه تباهى جمال الشعر في اللون المجيد، قصائدك جمال مخملي أرى فيها التألق في الجديد. فمنها خابيات الخمر تشدو نشيدا كم تمناه نشيدي، فشعرك من طيور الحقل يشدو إلينا كي يزيد على المزيد، وإن رصيدك في الشعر يسمو لكي يسمو في ذي الفخر رصيدي. زرعت الحب أحلاما عذابا لنحيا فيها في الحلم الرغيد، فشعرك خمرة في قلب كأس، وأطلقت القوافي مع النهيد، فليس عندنا في الأمر لغز، جنيت الزرع درا في الحصيد لترسم فيه
خطا عن أبيك وذكرا من أبيك إلى الحفيد. فأنت شاعر من عبقري، لقد أعطى من الشعر الأكيد، فلا غرو بأن نلقاك شعرا بإبداع بذي النوع الفريد، لكي يبقى جمال الشعر عهدا وعمره فيك في العمر المديد. لقد وقعت ديوانا عظيما، تحديت دنا الظرف الشديد، وحررت القوافي من عقال، وأبعدت الغلال عن العبيد. فكل قصيدة ألقاك فيها كأنك راسم درب الصعيد، وكي أعطيك حقا في ديوان للضمير المستفيد، قصائدك جمال واحتفال، ولطفك إنه بيت القصيد. والآن أقدم لكم الشاعر لطيف مخايل. شو حنلاقي هلأ كلمات بعد ما أتحفونا الشعراء بكلماتهم الحلوة؟ للحقيقة بنعتبرهم مثل عقد اللولو، كل حبة تلمع. ببداية هاللقاء الحلو المميز صار فيه مثل خياط تجي لعنده ست حلوة كتير، بتقوله خيط لي بدلة، بتطلع فيها هيك بيبرم حوالها، قلت شو بك ما عم تسمعني، خيط لي بدلة. قال لي ايه اوكي، بس ما بدي اعرف من وين بدي بلش. وانا قد ماني مبسوط فيكم بيت الدعوة، ما بعرف من وين بدي بلش، مين بدي اشكر. الكل احباب قلبي، بعتذر مش حفوت بالاسماء، واختي وداد اللي بعتقد هلا حتلهب بكندا. بتذكر اختي وداد بالبرزداي عم بتهنيني بردي شعريه، اختي بتقول منيح، بتقلي يا ريت بشوفك يا ريت باحلى جلسه شعريه. هتسمع خي موريس؟ بتقلي اختي يا ريت بشوفك يا ريت باحلى جلسه شعريه، وبتمنى لصغير البيت يحلق من فوق المية. جاوبت انا بالله يا اختي يا وجه السعد، مشتاق لك يا عيوني كتير، فوق المية وزني وبعد عم بتقولي عن زين. بيجاوبنا خينا نبيل هون، ما في حدا يقرب صوبه، بيقول يا لطفلنا لا تحتد وكلامة تاخد عن جد، هي قصدة صغيرة كتير بخفة عقلك مش بلاد. جاوبت عليا بقول له بشعري رجحت الميزان، وعدوني على المنبر بيك، وعقلي خففته من شان، رد عليها ورد عليك. شاعر عمنبر شعر شو يعني؟ يعني أمر نسان لوعني، يعني حلم عمري حملني وطار وعمطرح اللي ربيت رجعني. شاعر عمنبر شعر شو يعني؟ يعني أمر نسان لوعني، يعني حلم عمري حملني وطار وعمطرح اللي ربيت رجعني. راجع تأرسم دف بالبيكار، وحلم الشعر البعيد يدفعني، وبالنهر لما وقعت بالدوار حنى بسرعة برق طلعني، واركض ورا الساعور بالدقار، وياما بهالوديان ضيعني، وصغير العب مع اولاد صغار وما في حدا من اللعب يمنعني، العب الكل حد باب الدار وكل ما مرق استاذ فزعني.
نط الحفافة وفز بالمهوار والشوك والبلان وجعني وحتى ما ايدي تحترق بالنار امي عكتف الحيط ترفعني وبالبيت كل ما تجمعوا الزوار بيي تغني شعر شجعني انقر الدف واسحر الحضار وبالارتجال الشعر تاوعني ومن يومها عمنبر الشعار بحط تقلي بالقصيدة بحيث مأكد بو حاتم عم بيسمعني. أثناء نشر على الفيسبوك عن كتاب غربة وطن الجوات الزجلية والمواعي الزجلية بلبنان صاروا يهنوني على الإصدار. في شاعر من لبنان كتير عجبني التعليق تبعه وعجبتني كلمته، تحية له بنوجه له تحية من سدني، اسمه سلمان سلمان. تحية للشاعر سلمان سلمان بلبنان اللي عرفنا على خينا الصديق الشاعر جون كرم. بيقول لما لطيف مخايل عرفنا وبصومعة فكره الغني طفنا، رحنا على سدني بحنين الروح صار القلب دقات يعزفنا. كتابك لشعار الزجل مفتوح دار ومضاف حروفها ضفنا، صفحات بقواف الشعر بتفوح بتقول للمشتاق شرفنا. الممنوع بيصفي معك مسموح كلمة بأجمل وصف توصفنا، ولو كنت بالغربة قلت مشلوح كتابك أرز لبنان يا مخايل غربة وطن فيه الوطن شفنا. تحية كبيرة لهالشاعر وأنا بجاوبه على كلامه بقول له بيني وبينك بالشعر قربي رغم المسافة بحسك بقربي، شو بحب تغني أنا وياك ونشرب بذات الكاس والقربي، فاتح إلك من غربتي شباك لقيتك متل وردي على دربي. يا شاعر الكلمة الوفا مبداك يا شاكك بصدر الجهل حربي، للشعر للكلمة رميت شباك بالغرب عشت وما عشت غربي، عشت بحياتي عيشة النساك غمرت الأرز بجوانحي وبإيد غني زجل لبنان بالغربي. كلمة بعت لي إياها خيي الكبير حاتم الشاعر كمان من لبنان بيقول لي أجمل قصايد عكتافك لافية، أجمل قصايد عكتافك لافية تقديم رائع والمعاني كافية، قصايدك فاتت عقلبي حافية تركت شرايين خيك دافية، اسلوب شعري مثل عين الصافية يعطيك ربي ألف صحة وعافية، وكل ما قرينا بكتابك يا لطيف بنشتاق للضيعة القديمة الصافية. بجاوبه على هالكلمة الحلوة بقول له غربة وطن عنوان ديواني العظيم من غربتي بهديه للشعب الكريم، في شعر في حكايات عن حرب الأليم عن صور عن بيروت عن دمع اليتيم عن طموح الهاجر وشوق المقيم ومسؤول عرج عن طريق المستقيم عن موطن اللي عاش فيه بالصميم عن شعب صامد بالوطن غدر الزعيم، ومع عصبة الشعار وحدنا المسار بلكي سوا بنرد لبنان القديم. صديقي حبيب قلبي خينا أنطون أبو أنطون عزمني على عرس ابنه، قال لي بقى مقطع صغير هو طلب منا نسمعه إياه بعرس ابنه، قال لي شد همتك العروس من بطعريضة،
قلت له شو عريضة يعني؟ قال لي عريضة مشايخ هون، والبطرك من عندهم بطرك عريضة رهن صليبه بأيام الحرب ليجيب قمح للطائفة الكريمة. هي حقيقة البطرك عريضة راح ليرهن الصليب، ولكن التاجر الطرابلسي الآدمي مسلم سني على راسي وعيني قال له عيب علي انا ارهن صليب بطرك مراني، انا بعطيك القمح وبنبقى على الوعد وبترد المصاري بس تستحق. بس اسمه بالتسميه رهن صليبه انه من الثقه الكبيره اللي عطاه اياها. العريس اسمه لورانس، بقول له مقطع، بقول له يا لورانس بيك زنت عامل وصفات المكرمة والجود حامل، بماله ساعد شعوب المريضة ودافع للمشافي وللحوامل، وأنا مفروض أمدير العريضة بفيد جانب الأحباب شامل، وبعرسك واجب علي وفريضة غني قصايدي يا بدر كامل. وعريضة مشايخ الدنيا العريضة الحقيقة بقولها وما بحب شامل، وعروس بتشبه الدرة الوميضة بجمال عيونها وسحر الأنامل، رضا نالت من البطرك عريضة اللي بوقت الحرب كان يرهن صليبه تيطعم اليتامى والأرامل. كمان الديوان في أشياء كتير منوعة. تحية للشاعر الكبير الله يرحمه حنا موسى، اللي هو كان له الفضل الكبير طلعني على المنبر الزجلي. جيل الخمسينات والأربعينات بيتذكر الشاعر الكبير حنا موسى يلبس الطربوش، كان يخوف أهل الشعب بالطربوش الكبير. بختام المباراة أنا وحنا موسى كان عمري 18 سنة، قلت له أنا كيف بدي غني معك وأنت زلمي عملاق بالسجل اللبناني وأنا عمري 18 سنة شو بدي غني معك؟ قال لي أنت لا تشوفني عملاق، شوفني إنسان عادي مثلي مثلك. قلت له بس مخوفني بهالطربوش. قال لي لا شوف الطربوش بدي غني معك ولا أنا بدي غني معك. اجي لاعمل له الجواب الناعم اللي لا ما بريد بدك تتقل العيار. طيب هيك بقول لي لا التحدي بده يكون تحدي، زيني بالتحدي لحتى انا رد لك الجواب لحتى نهيج نعالة تنبسط فينا. المهم بختام المباراة بقول له يا حنا خبر الناس بوطننا معك شاعر على الكلمة تأنى، معك إنسان من أول بداية غنى التاريخ لما الشعر غنى، كفات تمرجل علي كفاية تقلي بالمدينة نسور كنا، قلت كنت وأنا جاي بعناية تأرفع منبر مقام وتدنى، أنا من والدي لبست العباية وسلمني مفاتيح المعنى، بعكس عمري نبوغي ومستوايي وبجوز عليك اتفوق استنى، اشهدي يا سير عن بوغي وعطايي ويا جمهورنا في يتهنى، وعلى حفل التحدي اليوم جاي اتركت كل الملاهي والملاعب وجاي العب الطربوش حنا. بيجاوبني حنا موسى الأصول إن نعطيه جواب، بيجاوبني هو الله يرحمه بيقول لي مش مجبور اتحمل عشانك يلي من القصب عامل حصانك، تأنى قبل ما تحكي تأنى صغير بعد ما نبت بدانك، كتبت اسمي على شفار الأسنة بنبرة طق شمخة عنفوانك، بيك لو حكي من الشعر جنة ولكن حضرتك زبط لسانك، يلي اسمك لطيف لطفك عجنة يا مغبر طريقك بزقانك، أنا معروف بدوحة وطننا بنفخة صغيرة بهدم كيانك، ونصيحة ضل حدي زنت بنا وفكر قبل ما تعلن بيانك، وقوم تعزق الطربوش حنا حتى يفرخوا رامي اسنانك.
هذا الديوان في كتير محاورات، في محاورة حلوة كتير أنا وشاعرنا موريس عبال، أنا وخينا وشاعرنا جون كرم محاورتين، أنا وخينا الشدياء عشرة عمر الشدياء أنا بحبه كتير وعطول بنروح بشاوير أنا وياه. بقى مرة قال لي بدي روح بكير أنا وياه، بكر شوي وتعالى عندي. رحت لعنده الساعة 9 شو لما دام قلت بعده 7 بعتذر 7 لقيته منه جاهز. قال لي أنا هلا فقت من النار. قلت له شو صاير لك يا شدياء وسع الكون بعينك ده، محسوبك فايق بكير والمثلك عمره ما فاق. بأحد المرات كنا جايين أنا والشدياء من محل من جامعة وعطينه لقب بروفيسور مع دربوش وبدلة جديدة وكذا. أنا انبسطت فيه كثير، صرت كل الطريق غني وهو قاعد حد مني غني غني تك تك غني معي. قال لي ما أنت ما عم تسكت لحتى أنا غني معي. قلت له تخلصني الشدياء منها عادته، يتخلصن الشدياء منها عادته، يمكن دروس الجامعة ما فاتته، إن ما كان بي الشاعرية عن صحيح في احتمال كبير إلغي شهادته. الدرك يا شدياء أبياتك، الدرك يا شدياء أبياتك، والأيد ذاتي قسم من ذاتك، وشعرك يا ابو مرسال جنني بقشع بياض التلج جواتك، وحدك يا شالوحي شو متهني بسمة ربيع العمر بسماتك، وبالي تويه من الادب جني ما في حدا بقيم عيماتك. ويا ابن داغر سفر العني، ويا ابن داغر سفر العني، فرشت الورد زنبق عطراتك ورزق هوهني، وبشكر يأزي اليوم وقفاتك، وضلك يا خيي دوزن الرني طلات بوحاتك بطلاتك، وكل اللي أحيوا حفلنا الفني هني يا قلبي اليوم نبضاتك. وخبر يا ديواني البشر عني، عمري صرفته بين كلماتك، صفيت يا كتابي جزء مني وصفحات عمري فوق صفحاتك. بشكر حضوركم مجددا. I'm not afraid.
عندك بدي ابقى وغيبوا الغياب اتعذبوا اشقوا يا محلى العذاب عندك بدي ابقى وغيبوا الغياب اتعذبوا اشقوا يا محلى العذاب واذا انت بتتركني يا اغلى الاحباب الدنيا بترجع كذبي وتاج الارض بحبك بفقرك بحبك وبيعزك بحبك أنا قلبي عقيدي لإنساني قلبك والسهرة عبابك أغلى من سني وبحبك يا لبنان يا وطني بحبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني بحبك يا لبنان يا وطني سألوني شو صاير ببلد العيد مزروع سألوني شو صاير ببلدي العيد مزروعة الداير نار وبواريد قلتلن بلدنا عم يخلق جديد لبنان الكرامي والشعب العنيد قلتلن بلدنا عم يخلق جديد لبنان الكرامي كيف ما كنت بحبك بجنونك بحبك وإذا نحن تفرقنا بيجمعنا حبك وحبي من ترابك بكنوز الدنيا وبحبك يا لبنان يا وطني بحبك يا لبنان يا وطني بحبك بشمالك بجنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني بتسأل شو بني وشو اللي ما بني بحبك يا لبنان